فيلم النغم الحزين كان بطولته تمثيل سامية جمال، ماهر العطار، حسين رياض، لبلبة، أدرية أدري، عبد العزيز أحمد، سرية فخري، إبراهيم حشمت، عبد المنعم إسماعيل، عبد العظيم كامل، أنور مدكور، سوزي خير. فيلم النغم الحزين تم عرضه عام 1960، وكانت القصة والسيناريو والحوار لمحمد عثمان والإخراج لحسن الصيف. فيلم النغم الحزين.